كي نكون مربيه لاختك اللي كبرت وزادت ما بايش وين. انا نكون مربيه على اختك ولا بنتك ولا مرتك كاع. ايوا انا هذه لولو اللي زادت وكبرت في لندن، خاطيني الشراب، خاطيني الدخان، خاطيني الشيشه، خاطيني كلش، خاطيني العرا. نتوما شفتوا، نتوما ما تعجبكمش لبستي، وعلاش؟ parce que نلبس ال baggy. خاطيني كلش اللي هو يهضر عليه، بصح ما لقاش واش يقول. بصح انا مديت لهم الفرصه، انا مديت لهم الفرصه، parce que انا كنت بالي بلي كاين ناس ملاح في الدنيا، ما كانش بزاف. رحنا تلاقينا ب two videos، دوك خلاص نساو الطياب، نساو التربيه، نساو les lives تاع انا وفازو كي نكونوا نضحكوا في الكوزينه. نسيتو لولو بنتها، بالكو تنساو لولو بنتها، بس للدوك مازالها لولو بنت. انا نحبس تيك توك ديالي تشوفوني عند فازو، oui، فهمتوا؟ هذا شيء حبيت نقول.